ده جيلي فراولة عليه قطع موز وبسكوت مجروش ومتغرق بالمهلبية. بس ايه حدوتة في بولة هنحط فيها كيسين من الجيلي الفراولة وعليهم كوبايتين من المية السخنة، وتقلب تقليبة حلوة كده لحد ما الجيلي يدوب خالص. بعد كده كوباية مية ساقعة وكمل تقليب. هات الكاسات بتاعتك وحط الجيلي وعلى الهادي يا زبادي. بعد كده عندي 3 موزات قشرتهم وبدأت أقطعهم سلايس كده واحطهم على الجيلي. والله الواد حدوتة مروق عليكم. اطلع بقى في التلاجة حوالي 4 ساعات لحد ما الجيلي يمسك. يلا بينا بقى نعمل الكريمة. في حلة نحط كوباية لبن و3 معالق من السكر، وكده كده السكر حسب الرغبة، ومعلقتين من النشا ومعلقة قشطة ومعلقة كريم شون. تقلب تقليبة حلوة وكل ده على البارد. أول ما يدوبوا خالص ابدأ بقى ولع عليهم النار وعلى الهادي كده لحد ما الكريمة تتقل معاك. بصوا عملنا شوية كريمة آخر دلع. هات بقى الجيلي من التلاجة، حط عليه بسكوت مجروش، وكده كده ده اختياري بقى، تحطي فستق تحطي لوز يا باشا مطبخك ودلع نفسك. انا عندي بسكوت ساده كده حطيته على الوش، وهات الكريمه كده وهي سخنه وابدا حطها على الكاسات. انا شايف لحد دلوقتي ان الدنيا سهله وبسيطه ورخيصه كمان، وحاجه اخر دلع تنفع في الصيف اللي احنا فيه ده. هتسيب بقى الكريمه تبرد خالص. انا على الوش عندي كده شويه برقوق قطعتهم شرايح وحطيتهم على الوش. انا كده خلصت حلقه النهارده. يا رب اكون قدرت اقدم لكم حاجه تعجبكم. انت اعمل سيف للحلقه دي وانا اكلها. جامده قوي الصراحه، لازم تجربوها. سلام.